السلام عليكم اخوتي خواتاتي داخل وخارج ارض الوطن، معكم دافيد في قلب الحدث. غتقولوا لي دافيد فينك انت واش كدير تما؟ دافيد غادي يجاوبكم، انا في شارع بلويدان. ولا عقلتو هاد الصف اللي مورايا ديال التجار والحرفيين والصناعي والصناع جاهم قرار الافراغ والهدم. التجار ما عجبهمش الامر ونزل عليهم الخبر فحال الصاعقة، داروا وقفه احتجاجية وطالبوا باعادة النظر في القضية. effectivement هما بينوا شواهد واثباتات قانونية بان الكراء ديالهم من عند الجماعة وتيخلصوا الجماعة وهما قانونيين ابا عن جد، اكثر من 60 سنة يمارسون هذا العمل. خوتي خواتاتي، تلاقيت مع احد التجار اللي تعرفني وقال لي مسيو دافيد حنا راه متبعينك. الله يحفظك خويا العز. قال لي يا خويا دافيد حنا متبعينك، وقلت ليه بغيتك تعاود ليا شنو واقع في الشارع ديال بلويدان، واش جاكم قرار الافراغ والهدم؟ غننتقلوا للسوق وغنصور لكم السوق وغتسمعوا الشهادة حيه من عند احد التجار. خوتي خواتاتي، الا كنتي باقي ما فعلتش الاشتراك في قناة دافيد في قلب الحدث، فعل معنا واحد الاشتراك، واحد الاعجاب، واحد التعليق زوين بحال وجهكم، و le partage الا كان ممكن، وشكرا. let's go. كيف ما تتشوفوا معايا خوتي خواتاتي، هو هذا هو شارع بلويدان، الزنقة الاخرى تدير بوسبير، وهنا الزنقة تدير درب التازي فين كاين الكوري اللي صورت لكم، وهاد الزنقة هي تدير درب التازي و quartier كوبا، وهاد الزنقة تتخرجكم للبحر المارينا. كيف ما تتشوفوا معنا خوتي خواتاتي، حنا بالضبط شارع بلويدان، وهنا جاهم قرار الافراغ والهدم، لكن ليس هناك تاريخ محدد. واش frérot الله يحفظك، تحياتي. انا باقي ان شاء الله ما كاينش شي تاريخ محدد. mais خوتي خواتاتي، حنا في شارع بلويدان، الشارع اللي جاه قرار الافراغ والهدم هذه شهور، ولكن بعد الوقفة الاحتجاجية وبعد التدخل ديال والي جهة الدار البيضاء، فهناك كان واحد. هاني جاي هنكمل la vidéo. هو من دابا غيديك صايب. هاد الشارع كله خوتي خواتاتي شارع بلويدان اللي فيه نجاره، حرفيين، فيه بياع الشرايه ديال المعدات والاثاث ديال ال bonne occasion ال second hand، فيه الناس اللي تصوبوا المضارب، فيه مجموعة من الحرفيين هنايا ومجموعة من التجار، حتى اللي تبيعوا الحوايج، ال matériel، الخدمة، ال sécurité. وهنايا تتشوفوا معانا فين كانت السينما الراجا. هنا كانت السينما الراجا، وهذه الصيدلية البحيرة. هنا شارع بلويدان راه كبير وطويل وكله محلات تجارية، سيكليسه، سودوره، mécanicien. وهاد الزناقي اخوتي خواتاتي راه تطلعوا على درب الجراد. واخيرا تسالي الشارع بالمدون في السور ديال المدينة العتيقة ديال الدار البيضاء. ولا مشينا عليه طول تلقاو الجوطيه ديال بوسبير. تلقاو الجوطيه ديال بوسبير هيه، وتلقاو الباب ديال سيدي فاتح، احد الابواب ديال المدينة القديمة او المدينة العريقه. ومن هنا تتشوفوا معنا la marine. هذا هو شارع بالمدن اخوتي خواتاتي. فشاه قرار الافراغ والهدم en attendant يطبق. وهذا هو المركز الصحي في الويدان. شكون اللي ما تعرفوش وشكون اللي ما دار فيه شي سكانير شي راديو. هو centre de santé بالويدان. كيف تشوفوا الشارع حيوي ونشيط بالحرفيين والصناعيين. هذا درب الجراد كله تيدي لبوسبير كاع هاد الزناق. وهذه العونه القديمة ديال درب الجراد وشارع بالويدان. السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل وخارج ارض الوطن، معكم دافيد في قلب الحدث. غتقولوا لي عاوتاني دافيد فينك انت واش كدير تما؟ انا مع حميد العسول، من احد اشهر التجار ديال السلعة والاثاث المنزلية bonne occasion، يعني اللي تتعاود اعاده الاستعمال ديالها او البضاعة اللي جاية من اوروبا وتدوز عن طريق الديوانه قانونية وهو تعاود يبيع ويشري فيها. وهو ايضا راه من احد مغاربة المهجر، يعني غنتاخلو وغيعطينا شهادة حيه على اشنو واقع في شارع بين الويدان او الشارع ديال البرارك اللي فيه التجار والصناع والحرفيين، وغيعطينا القضية شنو واقع بخلاصه. OK وشكرا. Let's go. خويا حميد عسول، عرف لنا بنفسك وتفضل عطينا كلمة شنو واقع في هذه المحلات التجارية اللي في الشارع بالويدان، واش هي قانونية او عشوائية، واش تتخلصوا الضريبة، وشنو وقع مؤخرا ملي جاكم قرار الافراغ والهدم؟ السلام عليكم ورحمة الله خويا دافيد. حنا سيدي من الناس القدام في الويدان، كانوا والدينا هنا وعاشوا والدينا والحمد لله كبرونا، وحنا الحمد لله حنا غاديين متبعين السلسلة كما هي. وهاد الارض راه ديال الجماعة، والوالدين ديالنا كانوا كيخلصوا الشهرية وعندنا اوراق كنخلصوا الشهر بشهرو، وكيجي عندنا داك القابض ديال الجماعة كياخذ عندنا وكيعطينا التواصل، وعندنا داكشي. زعما حنا تفاجئنا واحد النهار قالوا لنا بلا سيدي نتوما عشوائيين، ومني حنا عشوائيين هاد الاموال اللي كنعطيو شكون تدير؟ كدير الجماعة. وحنا الحمد لله سوق راه تابع جماعة، كاين هنا سوق بين الويدان و en face معنا سوق تازي. راه هو راه كتشوفوا فيه سوق تازي. والحمد لله حنا ملي مشينا وناضلنا ومشينا، راه سيادة الوالي سيد العامل الله يجازيه بخير راه وقف معانا وعطانا عمال مزيانين خدموا معانا ودلينا بالاوراق ديالنا. ومسكين تا هو راه قال لك راه تجي واحد اللجنة تراقب. حنا ماشي ضد الاصلاح، حنا غير يعطيونا فين نكونوا. حنا الحمد لله نتوما مع، حنا الحمد لله مع الاصلاح. نتوما مع المصلحة العامة، بغيتي تقول العامة في اطار هاد التنظيمية ديال كاس العالم والمحج الملكي. راه الحمد لله الناس الاولانيين اللي كنمشاو في المحج الملكي راه مشاو لديورهم وحلمشاو واستافدوا، مشاو ناشطين. بينا حتى حنا كذلك نمشيو وحنا ناشطين، والله ينصر سيدنا. شنو هو الطلب ديالكم الاخير؟ الطلب ديالنا سيدي يعطيونا محل فين نمشيو، وحنا حنا راه الاشارة سيدي. والسلام عليكم، والله ينصر سيدنا، والله ينصر سيدنا. شكرا خويا حميد. عسول، شهادة حيه من عند احد التجار شارع بين المدن. راه خوتي خواتاتي راه اختصر لكم القصة من الاول حتى الاخر، وشكرا.